الادارة المغربية عندنا كتمشي بكري كتلقاهم مازال ما جاو، كتمشي معطل كتلقاهم سالاو، كتمشي بين وبين كتلقاهم كيتغداو. هذا واحد سرقوا الطوموبيل ديال نسيبو، يا مشى قال لمرتو، قال لها باك راه سرقوا له الطوموبيل ديالو. قالت له شوف كاع اللي يدي الحاجة دبا ولا لا طفروا. قال هذا ما تحلفيش راني متيقك. قال لك هادو واحد جوج عيالات كيتغنوا على واحد الكرسي في الكار: انا اللي سبقت، انا اللي نجلس، لا انا اللي سبقت، انا اللي نجلس. هو ينطق الشيفور د الكار قال لهم شوف، اللي زوينة فيكم تبقى واقفة واللي خايبة تجلس. قال لك بجوج بيهم 700 كيلومتر هم واقفين قالك فرحانين. هذا واحد صاحبنا بغى يغازل مراتو، قال لها انت راكي طوبة السكر اللي حليتي لي حياتي. قالت له غير ودي غير اسكت، انت راه القالب اللي ما عمرني نساه طول حياتي. هذا واحد صاحبنا عطى لجدو حبه الفياغرا، قال له الا عجبك الحال في الصباح تعطيني 100 درهم. في الصباح جا جدو ناشط عطاه 300 درهم، قال له ديال 300 درهم؟ قال له ها 100 درهم ديالي وهذه 200 درهم ديال جداتك وراها كترضي عليك.